السلام عليكم المشاركين الاعزاء في قناتي قناه نظريه فلوق. كنرحب بكم وكنشكركم جزيل الشكر على التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليني ودائما كنقول لكم كتحفزني باش نزيد لقدام ان شاء الله. المشاهدين ديالنا ديال المغرب سواء خارج المغرب ولا داخل المغرب كنرحب بكم وكنرحب بكم في قناتي نظريه فلوق في عالمي البسيط. هذا النهار غادي نشارك معكم واحد الوصفه علاجيه. هاد الوصفه علاجيه كتلقى في هاد الوقت كلشي كيكح، كلشي فيه السعله، كلشي ضاربو البرد، كلشي عنده الحلق ديالو مجروح. غادي نشارك معكم واحد الوصفه فعاله طبعا بعد ما جربتها انا وعرفت الفعاليه ديالها. ها هي انا كانت عندي راني كنت درتها النوبه الاولى، دابا راه تسالات ليا. غادي نعاود مره اخرى غادي نشاركها معكم، انا غادي ندوقها معكم. هي لذيذه صراحه، واخا وصفه يعني وصفه علاجيه ولكن لذيذه. بسم الله. كنتمنى ان شاء الله نال الاعجاب ديالكم والله يشافي الجميع. مع هذا الوقت صراحه يعني كتلقى الجو ملوث، كلشي كتلقى ضاربو البرد، سواء هنايا في المغرب ولا خارج المغرب كتلقاهم حتى هما كيتشكاو كيقولوا لك كتكون البلاصه سخونه، كنخرجوا على برا بارد كيضربهم البرد. المهم انا جبت لكم هذه الوصفه ان شاء الله وغادي نشاركها معكم، وهذا النهار غادي نهضر حتى بالريفيه لان بغيت كلشي يستافد. السلام عليكم في ريفي النغ ريفي النغ ماني مجان سواء داخل ريف ماه النغ نغبار ريف ماه النغ طاحه بغزيهم ديال قناتينو المتواضعه نظريه فلوق. نهارا كي مشاركه غيجن وصفه علاجيه، يجن العلاج الثوثوث ما جاس نقالشين ثوثوث حاشاكم من خاني تيرين دانيتا ثميج جاي جاحن الخوت وارد. المهم ديروا وقتان رمشتا كلشي يهرش الثوثوث، واخا تسويد الدواء واخا تسويد تغيما ثوثوثه مني، ولكن نش غاريج الوصفه ان شاء الله هكي ونتشاركوا اقات نشتو غداو مني غتو غكي يختف هكي ونتشاركوا وان شاء الله قمه كيدير باش تزام الطريقه النص ان شاء الله اتفقم وركنيو ورنش وشيتيج السيده وها ثوز دغاري غير خدمت تفادي ثوثوث في النهايه من غتقدها من غتقد شكاخ تفطس وتمني وركني وان شاء الله وني تغيقن هذه في ان شاء الله العلاج. الوصفه ينق تحتاج الشاف. هاد الوصفه ديالنا كتحتاج تومه، عندي واحد الراس تومه اقي جوج جيفنتي الشاف. غادي نفردتو هنايا في الماء، عندي هنا في الكاسرونه شويه ديال الماء، ها هو غادي نفرت هذا الراس ديال الثومه بلا ما نقشرو وتقشرش. ها هو ايوا ان شاء الله ربي يجيب الشفاء للجميع والله يرحم موتانا وموتى المسلمين والله يشافي مرضانا ومرضى المسلمين ان شاء الله يا ربي، والله يفرج على الجميع ان شاء الله. ها هي الثومه ديالنا انا درتها هنايا. غادي نزيد واحد شويه لانه هذا الراس شويه صغير، غادي نزيد واحد شويه راني شويت. ها هو غادي نشعل البوطه باش نديرها شويه على النار باش ترطب شويه هاد الثومه. غادي نطيبها غير شويه غير باش ترطب. ها هي الثومه ديالنا درناها على البوطه. ها هي غادي نخليوها حتى طيب شويه ترطب، عاد غادي نحيدوها فوق النار اتنجى تعرب شويت وتنيبو يطس تنجى تعرب شويت يخني تدغنكس قيم نتا كيدير وطريح نتمانيه. خليكم معايا حتى التالي ديال الفيديو. بعد ما رطبت الثومه ديالنا ها هي كنحيدوها كنديروها في شي طبسيل انها سخونه. ها هي نجيبوها كامله كنديروها في شي طبسيل وكنقيوها. ها هي
دابا غادي نقيها معاكم. اصلا غادي نردها في هاد الكاسرونه، غادي نلوحها من هنا، غادي نلوح هاد الماء ونردها في هاد الكاسرونه باش نطحن هاد الماء. وها هي الكاسرونه ديالكم. غادي نقيو الثومه ديالنا، ها هي ارتبط، ها هي انت غير كدير عليها، ها هي هكا كنتي الشاف النغ ثم كوامان وتنني بو يطاس داكور شويه ثاضب وها نكسيتي تزكوامان نتقشرت نتعرض ذاني تدي كسرت النغ باش نطازي تمني تو غنغدا ديك من السون نير نتقيتي شان نحاش النغني تكوري الجن من دي خساتي نشعر خدي كسروته. راني كنشارك لكم العربيه مع الريفيه اللي بغى يتعلم الريفيه هي الفرصه اللي بغى نعلمو مرحبا، راني كنعرف نعلم. بغيتو تتعلموا الريفيه؟ ايوا اللي بغى يتعلم الريفيه يقولها لي في كومونتير صافي. ها هي حنا غادي نساليو دابا الثومه ديالنا. دابا ملي كطيب في الماء دغيا كيتحيد لها القشور، قلت لكم ما كطيبش مزيان، ماشي كطيب حتى كتهرى، غير شويه، ها غير شويه، المهم غير كترطب. هكا نكمل تيشاف النغ. الثومه هي تيشاف، تيشاف هي الثومه ماشي الثومه هي تيشاف، قلبتها بغيت نقول لكم زعما السميه ديال الثومه قلبتها. تيشاف هي حنا الثومه حنا كنقولوا لها تيشاف بالريفيه. ها هي سالينا الثومه ديالنا. غادي نزيدو عليها نص كاس ديال زيت الزيتون، الزيت البلديه. خاصنا راني ازين نركز هكا كنت راه كنت ركيسه انا مو ازين نركز نزجت الزيتون صح وعرشت. ها هي غادي نزيدوه عليها. غادي نزيدو معاها نص كاس ديال العسل الحره. ها هي مهم على هاد الكيسان نص كاس. اكيسنا راني ازين نركز تمنت نرحار، ثمنت فحار شتكوري جن ما جسيقا ثمنت نرحار اكيستناني بديت كسروت النغ اكتي الشاف نزيدو هاد العسل حتى هي مع الثومه ديالنا وزيت الزيتون. بعد ما كنخلطوا كلشي كنهزوا الخلاط ديالنا الكهربائي ولا المولينكس ولا اي حاجه عندنا، كنخلطوا هاد الشيء غير باش تذوب هاد الثومه، كنخلطوا كنضربوها. بعد ما طحنت الوصفه العلاجيه ديالي، ها هي ثومه وزيت الزيتون والعسل الحره، كنحصل على هاد القوام، كنحتفظ به في شي قرعه ديال الزاج. انا غادي نديرو على ديك القرعه اللي كانت عندي فيها شويه، راكم ديجا درتها دابا راه تسالات، غادي نديرها في هاد القرعه. غادي نحتفظوا منين ديروها في قرعه الزاج، لان مزيانش دير الحاجه في الاخر القرعه ديال البلاستيك ولا ماشي صحي، ديال الزاج لا صحي. هذه اصلا هاد القرعه راه كانت ديال العسل الحره. ها هي خميني غتقنت الوصفه نكنت اتحاينت هكا هذا كنتي تفكش مو اتيريا مو قنتث ديشان نتزيات نزاج بركي بلاستيك واي حري يضيع رحاشت، دائما رحاشت البلاستيك تضيع، سواء نزاج نيغ ثمان نيغ ولا غير خصبوه نقدي الحوايج نين بلاستيك، انا دائما نتقدي زياتين نين الزاج. ها هي قد ها هي الوصفه ديالنا. ها هي هاد الوصفه كتاكلي منها معلقه في الصباح ومعلقه في الليل منين تبغي تمشي تنعسي، مزيانه حتى للدراري الصغار وعن تجربه. الوصفه
ستة الزيت يجي متغنجاج غا الصباح، يجي متغنجاج تخميط حتى حدا تتصل، والصباح وريحن جاني مزيانا وني خصنا تيجرب ان شاء الله. هذه شافها يا ربي جميع المسلمين. تمني هذا كنت تعجب الوصفه يا نور، تمني غادي خفيفه على القلوب النوم. وشكرا، كنشكركم بزاف، وكنتمنى تعجبكم هذه الوصفه ديالي، وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. وشكرا ومع السلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله.